أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجا وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن أنستم منهم رشدا فادعوا إليهم أموالهم فشهدوا إنه كان هوبا كبيرا. ما شاء الله. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن أنستم منهم رشدا فادعوا إليهم أموالهم فشهدوا إنه كان هوبا كبيرا. ما شاء الله. صدق الله